ده فيديو انا خايف انزله، وحقيقي انا مش كاتب اي سكريبت خالص ولا محضر ليه. انا لسه مخلص تصوير، وبعد ما خلصت تصوير الحلقات اللي فاتت حسيت اني محتاج امسك المايك واتكلم شويه. الفيديو ده ينزل يا اما يتحرق في الدرافت. فلو انت يا عزيزي بتتفرج على الفيديو دوت، يبقى انا قررت ان اشاركك حاجه. ليا صديق كلمني، اتصل بيا في يوم من الايام شهر 3 2023 وقال لي في لعب كوره النهارده بالليل، تحب تيجي معايا؟ فانا عشان كنت مرتبط بلعب كوره الصبح مع الشركه اللي انا كنت استقلت منها بعد فتره، وهي كانت شركه ماكدونالدز، فقلت له معلش حقك عليا، انا عندي مشوار الصبح. وما رضيتش اقول له ايه هو المشوار علشان ما يزعلش ان انا راح العب كوره الصبح بفضل الناس عليه. بس كل ما في الامر ان انا بلعب مع صاحبي ده كل اسبوع كوره، بس هم كنت كل شهر او شهرين ممكن اقابله. فقلت له معلش حقك عليا، انا عندي مشوار الصبح فمش هعرف العب معاك النهارده بالليل. فراح رادد عليا وقايل لي اتعوض يا حبيبي ان شاء الله. عدى يومين وصاحبي ده توفى. من وقتها لا هي اتعوضت ولا الحياه رجعت تاني. وقتها قعدت من ساعتها لحد يومنا هذا عندي حاجه واحده بس بفكر فيها، وهي ان ممكن في لحظه كل حاجه تخلص. الناس اللي احنا بنحبها ممكن في يوم من الايام ما نلاقيهمش تاني، فلا نلحق ان احنا نراضيهم ولا نلحق ان احنا نتكلم معاهم. والناس اللي انا زعلتهم حقكم عليا. لو انا في يوم من الايام زعلت حد انا اسف ليه. يمكن انا ما اعرفش انا زعلت مين او قلت ايه في حق مين يوجعه، لان انا بشر وبحاول ان انا ما اوجعش الناس، بس ممكن يطلع مني تصرف يوجع حد. فانا اسف لكل حد بيشوف الفيديو ده وكان زعلان مني. ولو انت زعلان مني خش ابعت لي، حاول ارضيك قبل ما كل حاجه تخلص فجاه. وقتها مش هعرف ارجع اي حاجه تاني. حبوا بعض يا جماعه وقولوا لبعض ده، لان فجاه الحياه بتخلص، ووقتها اللي هيروح مش هنعرف نرجعه تاني. مفيش حاجه اسمها اللي اتكسر بيتصلح، عمر اللي اتكسر ما بيتصلح ابدا. احنا بس بنضحك على نفسنا، والمره دي مش مجرد كسر، المره دي بني ادم بيروح عمره ما هيرجع تاني. مش هنعرف نقول له اي حاجه تاني. خلي بالكم على نفسكم. وانا احمد وائل، ماركتير، حاول يكون لنا فيديوهات على النت. شكرا.